الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ما شاء الله مولانا سبحانك يا رب. الله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله مولانا ما شاء الله. نعم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. اهتزت يا مولانا هذه الطاعة. ما شاء الله اهتزت مشاعر المستمعين، اهتزت ديار الهند بقراءة شيخك ما شاء الله ونغماتك المتحركة الشجاعة الرائعة ما شاء الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. الله أكبر. الله لله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم أثلجت قلوب المستمعين وتحركت مشاعر المستمعين وتحركت قلوب المستمعين ما شاء الله مولانا. اللهم زيد.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. نعم. سلام. ووصينا الإنسان بوالديه. أيوة ما شاء الله. الوشم الجديد، الوشم هذا الزمان. الله يبارك فيك مولانا ما شاء الله. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. والله العظيم تحضر تحاضر مع المستمعين بكلام الله سبحانه الله ما شاء الله مولانا. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. كبير ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. والله العظيم مولانا سبحانك يا رب ما شاء ما شاء الله ما شاء الله يستصعب مثل هذه المقامات لا يقرأ أحد إلا أمثاله ما شاء الله مولانا. زدنا ربنا يبارك فيك. صحبتكم السلامة والعافية. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. إن شاء الله لا مستوى كبير. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه
رهنا على رهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ما شاء الله. الله أكبر. نشكرك يا عبد. الله. ما شاء الله نشكرك. ما شاء الله. पैर नीचे करने के ولله पैर नीचे कर दो पैर नीचे कर قرآن سنة. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الله أكبر. سبحانك يا رب. ما شاء الله. يا شيخ ربي نورتمونا وشرفتمونا. نورتم عاصمة الهند. ما شاء الله. ديارنا لقد نورت هذه القاعة. لقد نورت ديارنا الهند. لقد نورت عاصمة الهند وتنتشر قراءتكم في جميع أرض الهندية إن شاء الله. الله يزيدك. ما شاء الله. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. والله العظيم. ما شاء الله. تلاوة تلاوة مبكية. تلاوة مفسرة. تلاوة رائعة. تلاوة جذابة. الله يزيد من الله. ما شاء الله. ما شاء الله. واتبع سبيل من أناب إلي. صلوا على أشرف النبي. صلى وسلم على سيدنا النبي صلى الله على حبيبه. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. جميل جميل. ما شاء الله. مستوى جميل. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. مميز. ممتاز ممتاز ممتاز. الله. يا بني حافظ. ما شاء الله. نعم نعم زين. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن
فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها يا بني إنما إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها ما شاء الله. تكبير. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله مولانا والله العظيم والله سبحانك يا رب. ما شاء الله. لقد اهتزت هذه القاعة ومثل هذه القاعات والحفلات والساعات التي قرأت فيها القراءات ما شاء الله يا مولانا سبحانك يا رب. إن الله لطيف خبير. ارحمني يا لطيف يا خبير. الله الله. يا بني يا بني يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن يا بني إنما إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. منشاوي على الزمان منشاوي جديد ما شاء الله. ربنا ما شاء يبارك الله. ما شاء الله. فيك. الله يكرمك الله يبارك فيك. صحيح والسلامة والعافية. اللهم زيدك